Assalamu alaikum, j'espère que vous allez bien, que vous êtes bien comme il faut. Alors بعد غياب ديال 3 mois اكثر من 3 شهور على اليوتيوب. هذا النهار غنبداو بالاعداد العقديه ان شاء الله. غادي تبقاو تلقاو فيديوهات يوميه، ما نحطش الدروس لان الدروس سون بارتو، يعني فين ما قلبتي هتلقى الدروس، وانما غنخدموا على التمارين بشكل كبير. دونك هذا النهار غادي نبداو بالاعداد العقديه، غادي نبداو بكل تمرين وغتفهموا كيفاش كيتخدم، طريقه الخدمه ديالو طريقه سهله وبسيطه كيف ديما. دونك اول حاجه غنبداو بها هو الشكل الجبري، واول حاجه كتقراوها في الاعداد العقديه هو الشكل الجبري. بالنسبه للباك بيوف غادي نعطيكم، غنصوب لكم فيديو اون فرونسي باش انكم تقدروا تمشيو معنا. الوغ هنهضر هذا النهار، قلنا غادي نهضروا على الاعداد العقديه. دونك كنهضروا على الاعداد، باردون ما كيبانش هنا، وي دابا هنهضروا على الاعداد العقديه. في الاعداد العقديه هنتكلموا هذا النهار على الشكل الجبري. الشكل باردون، حيت كنت كنشوف في التليفون باش انا نزلت كنت كنشوف الورقه. دونك كنهضروا على الشكل الجبري. شنو هو الشكل الجبري؟ الشكل الجبري هو الكتابه اللي كتكتب على شكل زد تيغالا ا بلس اي بي. هذا هو الشكل الجبري. مثلا انا قلت لكم بانه زد 1 تيغال 3 بلس 2 اي. تقولوا لي بانه الأ هي هذه والبي اللي هو وحده الاي. دونك الأ تيغالا 3 اي لو بي تيغالا 2. الى عطيتكم مثلا زد 2 كتساوي ليا 1 بلس 5 اي، غتقول لي هو باينه لاميا الا جيت تقارن هاد الأ هو اللي بوحديته، فين هو العدد بوحديته هو الواحد. دونك هذا هو لو أ. دونك أ كتساوي ليا 1. شنو واحد اخر؟ نقلبوا على لو بي. عندي لو بي هو اللي لاصق في الاي. دونك شنو هو اللي لاصق في الاي؟ هو الخمسة. دونك بي هو الخمسة، وهذا الشكل الجبري الامياء. برافو عليك. دونك شنو هو هذا الشكل الجبري اونغو؟ باش نجيو نحددوا هذا الشكل الجبري، دونك نعطيكم التحديد ديالو كيفاش كيقدر اننا نتحدد. لو زد تيغالا ا بلس اي بي. شنو كنسميو كل وحده؟ ضروري خاصك تعرف شنو كنسميو كل وحده. هذا كيتسمى لو ا ديالي، كيتسمى الجزء الحقيقي، هو الجزء الحقيقي. دونك كنرمز له بالغيال دو زد. الغيال هو الحقيقي، دونك الجزء الحقيقي الغيال دو زد. هذا البي هو الجزء التخيلي، هو الجزء التخيلي اللي كنسميوه ليماجينير تخيلي دو زد. ليماجينير دو زد. دونك الغيال الجزء الحقيقي هو الأ، وليماجينير هو بي اللي كيكون حدا الاي. هكا هنكونوا متفقين على هادشي. الوغ دابا حنايا فهمنا بانه الشكل الجبري كيتكتب على شكل شنو؟ كيتكتب على شكل زد تيغالا ا بلس اي بي. الشكل الجبري كيقول لي بانه هذا الأ هو العدد اللي كيكون بوحديته ما لاصق فيه حتى شي حاجه، ولو بي هو اللي كيكون لاصق حدا لو اي ديالي. دونك لاصق حدا لو اي هو 2. بارفي. الوغ نجيو نكملو. قلنا بانه داك لو ا هو الجزء الحقيقي اللي كنرمز ليه بالغيال دو زد تيغالا ا، و البي كيتسمى، دونك داك العدد اللي كيكون لاصق حدا الاي كيتسمى ليماجينير دو زد. واحد السؤال كيتطرح ليا ديما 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 هو لمياء، كيفاش كنقدر اني نحدد هاد الأ بلس الاي بي؟ المشكل هو انني فاش كنخدم مع الدراري كيقولوا لك بانه مثلا نعطيه هادي، عطيتو مثلا هادي ولا عطيتو هذا، كيخرجوا بشكل عادي وبسيط. وانما الا عطيتو مثلا زد تيغال غاسين دو 3 بلس 1 بلس اي غاسين دو 2، كيبقى يقول لي فينا هو لو ا فينا هو لو بي.
دونك كيف قلنا بانه لو بي هو اللي كيكون لاصق في الاي، ها نتوما البي هو اللي لاصق في الاي. دونك كي لاصق في الاي شنو هو غاسين دو 2، دونك بي هو غاسين دو 2. دونك ليماجينير دو زد اللي هو البي اللي هو غاسين دو 2. اللي ما لاصقش في الاي ما حدا حتى شي حاجه هو الا. دونك شكون اللي ما حدا حتى شي حاجه؟ ها هما حداهم شي اي ما حداهم حتى شي اي. دونك الغيال دو زد اللي هو الا شنو هو الاعداد اللي ما لاصقش فيهم الاي. شنو اللي ما لاصقش فيه الاي؟ كنجي نشوف غاسين دو 3 نجي نكتبها، زيد بلس 1 نكتبها هنايا، لا هذه لاصق فيها الاي. دونك هذا هو لو غيال دو زد. دونك نكملو. الوغ كي قلنا بانه هنايا ديجا شنو عندي؟ قلنا بانه زد ايكال ا بلس الاي بي افيك لو ا هو شنو هو الجزء الحقيقي اللي قلنا هو لو غيال دو زد. ايوا قلنا بانه البي هو ليماجينير دو زد. اجيو دابا شوفوا معايا لو كا اللي كيعرفوا ليه الدراري هو الحاله فاش كيكون مثلا لو غيال سيتادير لو غيال ديال زد ايكالا 0 او لا ليماجينير دو زد ايكالا 0. كيفاش لميا؟ قلنا بانه زد كتكتب على شكل ا بلس اي بي. مثلا انا هنجي نقول وهذا هو لو غيال دو زد وهذا هو ليماجينير دو زد. شنو كنقصد بانه لو غيال دو زد ايكالا 0؟ لو غيال ايكالا 0 يعني هاد الأ كيساوي ليا 0، يعني ما كاينش هاد الأ، سيتادير كو ان زد كتساوي ليا الاي بي في لو كاد الغيال دو زد ايكالا 0. يعني هاد الكتابات على شكل زد كتساوي ليا اي، زد كتساوي ليا ناقص 3 اي، زد كتساوي ليا 5 اي، زد كتساوي ليا 2 اي. هاد البي عوضها باش ما بغيتي زد ايكالا راسين 3 موان 1 اي. مهم كتلقاها كتكتب على هاد الشكل. فهاد اللحظه هادي فاش كيكون الغيال تيكالا 0 خاصنا نعرفوا شنو المعنى ديالها. انا الا كان لو غيال تيكالا 0 وهذا 0 ما كاينش، دونك كتكتب على شكل اي بي، كنلقى غير الاي والبي. وقلنا بان هذا الاي بي هو الجزء التخيلي، فكنسمي ان العدد زد كله هذا اللي فيه غير الاي، هذا اللي فيه غير الاي غير الاي غير الاي كنسميه في لوكا فاش كيكون هذا كيعطيني غير الاي كنقول باننا ان العدد زد هو عدد تخيلي صرف. برافو عليك. علاش؟ حيت فيه غير الاي، دونك فيه غير لا بارتي ايماجينير فقط لا غير. برافو. اجي الا كان ليماجينير تيكالا 0، دونك شوفوا معايا زد تيكالا ا بلس اي بي. فينا هو ليماجينير؟ قالت لنا لميا بان ليماجينير هو اللي حدا لو اي. فينا هو ليماجينير؟ هو هذا. الا كان ليماجينير دو زد ايكالا 0 يعني هذا كيكون كيساوي ليا 0، هيبقى ليا غير هذا بوحديتو. يعني هنلقى زد كتساوي 1، زد كتساوي 2، زد كتساوي 3، زد كتساوي 100، زد كتساوي ناقص 13. شنو ما لقيت؟ ما كنلقاش غير الاي. برافو عليك. دونك في هذا لو كا كنلقى غير الاعداد الصحيحه الطبيعيه، كنلقى غير عدد صحيح حقيقي، عدد حقيقي ما كاينش الاي. دونك في هذه الحاله كنسمي الا كان ليماجينير دو زد ايكالا 0 كنقول بان العدد زد هو عدد حقيقي. اتفقنا لحد دابا؟ دونك الا كان غيكاب، الا كان لو غيال دو زد كيساوي ليا 0 كنقول بان العدد زد شنو هو؟ هو عدد تخيلي صرف. علاش؟ حيت قلنا بانه زد كتساوي ليا ا بلس الاي بي، لو غيال كيساوي 0 هذا هو الغيال دو زد كيساوي 0، كتبقى لي زد كتساوي ليا اي وشي عدد في الاي في شي عدد. هذا عدد تخيلي، فكنقول بان هاد زد كلها هو العدد التخيلي صرف بور. دابا الا كان عندي ليماجينير دو زد ايكالا 0 اش كنقول؟ بان العدد زد
هو عدد حقيقي. علاش كنقول بانه عدد حقيقي؟ بكل بساطه لميع، حيت عندنا ليماجينير دو زد ايغال زيرو، مع انني كنعرف بانه ا بلس الاي بي، دونك ليماجينير هو هذا زيرو، اذا زد كتساوي ليا ا، عدد كينتمي ليا لار، فهو عدد حقيقي. هادشي بكل بساطه. ندوزو دابا للتمرين باش اننا نحددو الشكل الجبري لبزاف ديال الاعداد. يلا نبداو على بركه الله. دونك ما هنديرش المونتاج ديريكتومون، نحط لا فيديو، حيت انا اللي كيكرهني في يوتيوب هو لو مونتاج. دونك طونك كنديروا المونتاج ما كنحطش لي فيديو، فهادشي علاش كنحط دي فيديو اللي هما سبونتاني، ما كنحسش ندير المونتاج ولا شي حاجه، غير شد واحد. يلا هنحددوا الشكل الجبري. نقول لك في لا كيستيون حدد الشكل الجبري لهاد الاعداد اللي هنعطيه لك دابا. هنعطيك زد 1 اللي هو 4 على 1 موان اي راسين دو 3. هنعطيك زد 2 تيغالا 2 sur 3 موان 2 زي. هنعطيك زد 3 تيغالا مثلا 1 sur 5 plus 2 زي. نعطيك زد 4 هي 3 moins 2 زي على 2 plus الاي. نعطيو زد 5 هي نعطيوها بالاو كاري باغ اكزومبل، نعطيكم مثلا 1 plus 2 زي او كاري. هادو بعدا هادي جيبها من راسي ما عارفاش. يلا هنكملوا. ودابا على هذا التمرين ديال الشكل الجبري كيفاش انا نقدروا نحددوا الشكل الجبري ديال هذا الشيء. دونك نبداو باول حاجه اللي هي زد 1 اللي كتعطيني شنو 4 على 1 ناقص اي جا غاسين دو 3. كنتمنى انكم تكونوا وقفتوا لا فيديو باش انكم تقدروا تحاولوا وتشوفوا النتيجه من بعد. يلا ناخذ زد 1 تيغال 4 sur 1 moins i racine de 3. alors اول حاجه خاصني نديرها هو انني نحصل على الشكل الجبري اللي كيتكتب على شكل زد 1 اللي هو واحد العدد a بلس i b. انا هنا عندي كسر، اذا اول حاجه خاصني نتفك من هادشي اللي عندي في الكسر. الحاجه اللي كنقدر انني نفكر فيها هي المرافق. كتعرفوا بان a moins b في a بلس b اللي هو ال a au carré moins b au carré. دونك اول حاجه نقدر نفكر فيها هو انني ندير المرافق ديال هذا العدد. كتعرفوا المرافق ديال هذا هو نفسه مي غير في عوض هذا الناقص غادي يكون الزائد. برافو عليكم. اذا زد 1 هي 4 على 1 ناقص اي غاسين دو 3. مازال ما درت والو. هنضرب هذا في المرافق ديالو اللي هو 1 زائد اي غاسين دو 3. ما عنديش الحق اني نضربو هنا وما نضربوش الفوق، خاصني نضربو حتى هنا. هذا اللي زدت خاصو يتزاد حتى هنا. ها هو 4 في 1 زائد اي غاسين دو 3 على 1 ناقص اي غاسين دو 3 1 بلس اي غاسين دو 3. هذه كتولي على الشكل التالي ا موان بي على a بلس b. rappel a moins b في a بلس b هي a au carré ناقص b au carré اللي هي شنو زد 1 تيغال هادشي اللي الفوق غنخليه كيف ما هو 4 1 بلس اي غاسي دو 3 على هادي شنو هي a au carré اللي هو 1 أس جوج ناقص هي ناقص هادي بي اللي هو اي غاسي دو 3. ما تنساوليش هاد الاي لو تو او كاري. واحد الحاجه اللي نراجعوها اي او كاري تيغالا موان 1. هادي خاصنا نعرفوها ونحفظوها عن ظهر قلب. اذا الا شديت هادي وحطيتها هنايا في الجنب 1 او كاري ناقص اي غاسين دو 3 او كاري. 1 او كاري هي 1. برافو عليك. زيد هاد الناقصه نخليها. هادي هي الاي او كاري في جذر 3 او كاري
هي واحد ناقص الاي او كاري شحال هي ناقص واحد. دونك غنعوض هاد الاي او كاري باش بناقص واحد. برافو عليك. في كنعرفوا بانه جذر ا او كاري الاو كاري كيحيد الجذر، يعني بحال كيدير له هكا وهكا كيبقى ليا الأ. اذا جذر 3 او كاري شنو هي 3. اذا هذه باش نقدر نعوضها ب3. ها دونك هنا كتبقى عندي واحد ناقص واحد في 3. ناقص والناقص زائد، اذا هذه واحد. ناقص والناقص زائد، ها هي واحد في 3 هي 3. دونك هذا كله شنو عطاني؟ هذه تساوي 3 زائد واحد اللي هي 4. هنجي نعوض هذه كلها باش ب4. ها هي هذه كلها باش نعوضها ب4. ها نتوما هي 4 واحد زائد اي غاسين دو 3. هذه ما قستهاش، هذه باش نعوضها ب4. كيبان لي بان هنايا هذا الربعه كتعاود، وهنا عندي ضرب، عندي الحق اني نضرب على هادو. كتبقى ليا زد 1 هي واحد بلس اي غاسين دو 3. دونك دابا كنقول واش ساليت وصلت نوقف ولا مازال نكمل؟ كنرجع شنو كان السؤال الاصلي ديالي؟ السؤال الاصلي كيقول لي حدد الشكل الجبري. الشكل الجبري يعني هذه خاصني نلقى على شكل ا بلس الاي بي. اجي نشوف. ها نتوما هذا قلنا الأ هو العدد اللي كيكون حداه حتى شي رقم. دونك الأ لو ريال دو زد 1 هو واحد، و ليماجينير دو زد 1 هو اللي كيكون حدا الاي. شنو حدا الاي؟ هي جذر 3. كنقول له اذا زد 1 هو الشكل الجبري لهذا العدد. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا الطريقه. دونك هاد التصويره هادي، هاد لا ريداكسيون هتلقاوها في لو جروب فيسبوك باك 2021 with لمسه. اوكي، هذا لو جروب فيسبوك ديالنا اللي ديجا كنديرو فيه لي لايف. نكملوا التمارين نصوبوا هادي زد 2 نفس الخدمه ونفس الطريقه. نبغيكم انكم تعطيوني الريزولتا ديالها في لي كومونتير. سي بون. دونك اللي هذا غادي يعطيني زد 2 شحال خرجت ليه. دونك نفس الحاجه كنمشي بنبدا اني كندير هذا المرافق، نبدا لكم كمساعده مني. دونك زد 2 ونبغي ان لا كوريكسيون تكتبوها ليا في لي كومونتير او لا تصيفطوها ليا في لاباج انستغرام لمسا بريبا. 3 ناقص جوج اي. ديجا واحد الغابيل سي كو في لي لايف ديالنا في انستغرام، في لي لايف ديالنا في فيسبوك، في الجروب فيسبوك باك 2021 ويد لمسه، كتصوبوا التمارين وكتصيفطوهم ليا في لاباج انستغرام لمسه بريبا. واي واحد كيصيفطوا لي الا انه كنقيدو في هاد لاجوندا هادي. هاد لاجوندا فيها كنتعرف عليكم وكنعرف سمياتكم. يعني في هاد لاجوندا انا كاتبه الناس اللي كيجاوبوا عليا في لي كومونتير، اللي كيصوبوا التمارين في لو جروب، اللي كيصيفطوا ليا التمارين، اللي كيسقسيوني، كلهم اللي كيشاركوا معايا في لو لايف، كلهم كنوطيهم عندي. لانني اون فوا كنبدا نشوفهم كنبدا نجاوب يتفي بارابور لواحد اخر اللي عمرهم تفاعلوا معايا بكل بساطه. دونك هنا زد 2 شنو قلنا؟ خصني نلقى الشكل الجبري. اول حاجه كنفكر فيها هي ندير المرافق. المرافق الاسيدي ولا ديال 3 ناقص جوج اي شنو هو 3 ها جوج اي. تعوض هاد الناقص شنو غادي تكون؟ غتكون عندي الزائد تو سامبلومون. دونك غنضرب هنا في 3 زائد جوج اي، وغنضرب هنا في 3 زائد جوج اي، وغنتفكر المتطابقه الهامه وغنخرجها. نبغي نشوف هذه في لي كومونتير انكم تعطوني الخارج ديالها. ندوزو زد 3. زد 3 سي 1 sur 5 plus 2i. حتى هي نفس طريقه الخدمه. فنبغيكم انكم تعطوني زد 2 اي زد 3 في لي كومونتير. دونك ندوزو لزد 4. زد 4 عندي هي 3 ناقص جوج اي على جوج زائد جوج اي. جوج زائد اي باردون. الوغ زد 4 كيفاش اني نقدر اني نخرجها؟
كيف قلنا كنقلب على الشكل الجبري، يعني خاصني نلقى زد 4 كتساوي لي واحد الأ بلس واحد الإي واحد العدد بي. دونك خاصني نلقاها هكا، ما خاصنيش نلقاها كاسر. إذا أول حاجة كنفكر فيها هي أن نحيد هادشي اللي هنايا. دونك اون فوا كنشوف هادشي فاش كنفكر، برافو عليك، في المرافق. دونك خاصني نفكر في المرافق. شنو هو المرافق ديال جوج بلس اي؟ قلنا عندي جوج وعندي الاي، ها هي جوج وها هي الاي. فين ما كانت زائد هتولي ناقص، كانت ناقص هتولي زائد. دونك هنا فاش غنضرب في جوج ناقص اي، هذا هو المرافق ديالو. بكل بساطه زائد 4 اجي نحطها هكا، نكتبو هنا لا مسافري با. يلا بزاف ليكم تفليكم كنكتب لكم يلا لا مسافري با، كنبقى نكتبها بواحد لينيرجي وكانوا كيكومونطيو وكيبداو يضحكوا، حيت فريمون لقينا لي فيديو في بلايص واحد اخرين او سا سيرا ريان. طونك لاشين يوتيوب مديوره لواحد الهدف اللي هو زوين، ماشي خاص كيستيون ديال الافور، حيت الفيديو ما عنديش فيهم الغرض يتبارطاجوا فين ما بغيتو تبارطاجا، وانما طونك شي حاجه ديالك وتلقاها في سميه وحده كان بسميتي نقول يمكن، مي بسميه وحده اخرى سا سيرا ريان. دونك هادشي علاش كنبقى نكتبها هنا فعاوت لو مونتاج. دونك نبقاو في التمرين ديالنا زائد 4 اللي هي 3 ناقص جوج اي على جوج زائد الاي. قلنا شنو كنفكروا انني نحيد هادشي اللي لتحت فاش كنضرب في المرافق اللي هو جوج ناقص الاي. ضربته لتحت خاصني نضربو حتى الفوق، ما عنديش الحق انني نضرب لتحت وما نضربش الفوق. اتفقنا؟ هنا كنتفكروا شنو المتطابقه الهامه ديال ا بلس بي في ا موان بي اللي هي ا او كاري موان بي او كاري. دونك نحط هادي قدامي جوج زائد اي في جوج ناقص اي. شنو غادي تقدر انها تعطيني؟ يلا وقف لا فيديو وحاول انك تتبع معايا. دونك شنو تقدر انها تعطيني؟ هي هنايا هي جوج او كاري، دونك الأ نعتبر بان لو ا هو هاد الجوج والبي هي هاد الاي. هاد الناقص هنهبطها هي هاد لو اي او كاري. دونك انا هنايا شنو ناقصني؟ جوج او كاري شحال هي باش كاتب سيط صغيور الناس اللي كيتلفوا علاش لا هي جوج او كاري او لا ا او كاري اون جينيرال غابيل ا اس جوج هي الأ في الأ. اذا فاش كنقول لك انا جوج او كاري غتقول لي هي جوج في راسها، 3 او كاري هي 3 في 3. شحال ما كان 9 او كاري هي 9 في 9. اذا هاد الاو كاري كتعني بان داك العدد في نفسه ايضا. اذا هذه هي شنو كتبسيط صغيور هي جوج في جوج. هاد الناقص هنهبطها ناقص اي او كاري. اي او كاري شحال كتساوي ليا؟ ناقص واحد. ما تنسوهاش الاي او كاري هي ناقص واحد. اذا كنجي نعوض هاد الاي او كاري باش بناقص واحد. دونك جوج في جوج هي 4، ناقص في الناقص هي زائد، مع هاد الواحد ننزلو 4 زائد واحد اللي هي 5. اذا هذا كله شحال كيساوي ليا؟ كيساوي ليا 5. دونك هنجي نعوض هذه كلها باش ب5. الوغ هي 3 ناقص جوج اي في جوج ناقص اي على 5. واش سالينا؟ غنشوفو على حساب خصني نلقى ا زائد الاي بي. واش لقيتها؟ مازال. شنو عندي واحد الطلب هنا كيفاش نديرلو؟ خاصني نشر باش نشوف واش انا وصلت او لا مازال. يلا نوليو ناخدو ورقه جديده وهنوليو نكتبو شنو لا مسابقه با. الوغ شنو لقينا هنا؟ لقينا زائد 4 كتساوي ليا 3 ناقص جوج اي جوج ناقص الاي على 5. اجي نقلوها هنايا زائد 4 لقيناها كتساوي ليا 3 ناقص جوج اي على جوج ناقص الاي كلشي على 5.
قلنا شنو كنديرو؟ غنديرو النشر. اذا غادي نضرب بعد هاد 3 في هاد الشيء. 3 غنضربها في 2 ناقص اي، عاوتاني غنولي نضرب ناقص 2 اي في هاد 2 ناقص اي. غندير النشر على 5 باش ما نغلطش، ديما الاقواس. زائد 4 هي 3 في 2 اللي هو 6 ناقص 3 في اي اللي هي هاد الناقص هبطها. 3 في الاي اللي هي 3 اي ناقص 2 اي في 2 هي 4 اي ناقص مع الناقص هي زائد 2 اي في الاي هي اي او كاري على 5. واش لحد الان مفهوم؟ يعني هنا عندي قمت غير بالنشر فقط، مع العلم ان جاتني 2 الاي في الاي. الاي في راسها هي الاي او كاري. وهادشي اللي قلنا دابا عاده فاش كيكون عندي الا في الا هو الا او كاري مع افيك اي او كاري تيغالا موان 1. دونك هاد الاي او كاري باش نقدر نعوضها، برافو عليك، هنعوضها بناقص 1. دونك غادي نعوضها بناقص 1. شنو هتجيني زائد 4 هي 6 ناقص اللي فيهم الاي كيتجمعوا بعضياتهم، هذه فيها الاي مع هذه فيها الاي غادي يتجمعوا. ناقص 3 وناقص 4 هي شحال؟ هي ناقص 7 اي زائد 2 اي او كاري. باش نعوضها هاد الاي او كاري باش نعوضها بناقص 1 كلشي على 5. دونك كنمشي بشويه باش ان كلشي يقدر انه يفهم. دونك زائد 4 تيغال 6 ناقص 7 اي زائد في الناقص هي ناقص 2 في 1 اللي هي 2 كلشي على 5. خصني نبسط ولا مازال باقي لي شي اعداد خاصهم يتجمعوا بعضياتهم. زائد 4 هي 6 ناقص 2 اللي هي 4 ناقص 7 اي على 5. انا لالا كيقول واش نوقف ولا بركه؟ كيقول لك بانه زائد 4 خاصني نلقاها واحد العدد ا بلس واحد الاي بي. انا جاني هاد الشكل على شي حاجه. شنو المعمول؟ فرق المقام. يلا زائد 4 هي 4 على 5. هنفرق هاد الشيء. دونك هي 4 sur 5 موان ناقص 7 على 5 اي. واش وصلت؟ وي ساليت. هذا هو الشكل الجبري. وانما الشكل الجبري كيقول لي ا بلس الاي بي زد. دونك انا هندير هنا بلس وانا هندير هاد الموان، وغادي نقول له بانه الا اللي هو الغيال دو زد اللي هو الا الغيال دو زد اللي هو الا اش كيساوي ليا؟ والعدد اللي ما حداش الاي اللي هو 4 على 5. ايوا ليماجينير هذا هو ليماجينير عالمي. ليماجينير دو زد هو اللي كيكون لاصق في الاي. شكون اللي لاصق في الاي؟ ناقص 7 على 5. دونك ليماجينير دو زد تيغال موان 7 sur 5. وهذا هو ظهر تمريننا ديال الشكل الجبري. وندوزو لتمارين اخرى على انني نشوف لي كومونتير زد 2 و زد 3 نفيريفيهم معكم. الله يسر الامور. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي اللي فيه تمرين اخر.